بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفو question 2 في هاد la série ديال maths appliquées. دابا غادي نشوفو ال conversion من les autres bases la base 2. Donc نفس شفنا في هاد ال question اننا كنحولو la base 10، دابا غادي نشوفو ال conversion la base 2. Donc نبداو باول base ولا base 8، نشوفو كيفاش نحولوه la base 2. Donc غادي نخدمو على هاد les exemples لي في système octal، نحولوهم la base 2. Donc اول exemple عندنا هو 6 5 في la base 8. كيفاش غادي نحولوها la base 2؟ قلنا في ال cours ان التحويل من la base 8 la base 2 ما كنديروش واحد الحساب، غير كنحولو كل رقم في la base 8 المقابل ديالو في la base 2، وكيكون عندنا واحد الجدول اللي كيمثل لينا كاع les nombres والمقابل ديالو. حيتاش les nombres اللي عندنا في la base 8 هما من 0 حتى ل7. Donc حنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نعرفو المقابل ديال كل رقم من 0 حتى ل7 بال binaire، يعني في la base 2. Donc 0 كيكون عنده 0 0 0 3 les bits، 1 كيكون عنده 0 0 1، وحنا غاديين حتى ل7 كيكون عندها 1 1 1. Donc انا غادي نكمل من 0 1 حتى ل7. اذا هادو هما les nombres اللي عندنا من 0 حتى ل7، هما اللي كيتخدموا في la base 8، وهذا المقابل ديالهم في la base 2. اذا حنا باش نديرو واحد ال conversion من la base 8 la base 2، فقط كنشوفو كل رقم وكنكتبو المقابل ديالو في هاد les 3 bits. باش تعقلوا على هاد les nombres هادو، كيكونوا عندنا 4 الاصفار، هانتوما هنا عندنا 4 الاصفار، 4 ديال الوحدات، 2 د الاصفار، 2 د الوحدات، 2 اصفار، 2 وحدات. ثاني عندنا 0 1 0 1 0 1 0 1. Donc هكا باش تعقلوا عليهم، 4 0 4 1 2 0 2 1 2 0 2 1 0 1 0 1 0 1 0 1. Donc هكا باش تحصلوا على المقابل ديال كل رقم. اذا شنو قلنا غادي نديرو؟ غنكتبو كل رقم المقابل ديالو. اذا حنا في هاد l'exemple عندنا 6 5 في la base 8، شنو قلنا خصنا نديرو؟ خصنا نكتبو كل رقم المقابل ديالو. Donc كنبداو من هذا اللي على اليمين. Donc عندنا 5، المقابل ديال 5 هو 1 0 1، غادي نكتبوه 1 0 1، والمقابل ديال 6 هو 1 1 0، كنكتبوه على اليسار ديالو. اذا 1 1 0. Donc représentation ديال 6 5 في la base 8 هي 1 1 0 1 0 1 في la base 2. Donc هكذا كنجاوبو في ال conversion من la base 8 la base 2. نشوفو دابا l'exemple الاخر، عندنا 2 4 0 في la base 8. Donc شنو كتساوي لينا في la base 2؟ غادي ناخدو من الرقم الاول اللي على اليمين ونبقاو غاديين وكنكتبو المقابل ديال كل رقم. Donc 0 المقابل ديالو هو 0 0 0، 4 المقابل ديالها هي 1 0 0، و2 المقابل ديالو هو 0 1 0. Donc هذا هو ال nombre ديالنا في la base 2، 0 1 0 1 0 0 0 0 0. هاد ال zéro اللي كيكون عندنا على اليسار ممكن نحيدو حيتاش ما كيزيد والو، ما كيبدل والو. Donc هذا ممكن نستغنيو عليه، ممكن نخليوه. الا خليناه راه صحيح حيدناه راه صحيح. اذا ال nombre ديالنا كيبقى 1 0 1 0 0 0 0 0 la base 2. Donc كيف ما كتشوفوا ال conversion من la base 8 la base 2 كتبع هذه الطريقه وكتكون ما فيهاش شي خدمه ولا شي حساب. شوفوا دابا هاد l'exemple اللي عندنا فيه الفاصله 4 3 0 فاصله 2 7 في la base 8. شوفوا كيفاش غادي نخدموا هاد l'exemple اللي كيكون فيه الفاصله. Donc باش نحولوا هاد ال nombre هذا اللي فيه الفاصله كنحتفظوا بنفس القاعده. Donc غادي نبداو من هنا غنبقاو نديرو représentation ديالو في هاد الاتجاه، وكنديروا الفاصله كنحتفظوا عليها، وكنمشيو ثاني اعداد اللي من مورا الفاصله كنمشيو في هاد الاتجاه. اذا 0 هو. 0 0 0، 3 هي 0 1 1، 4 هي 1 0 0. كنديرو الفاصلة، كنحتفظو بالفاصلة ديالنا، وكنمشيو تاني في هاد الاتجاه. 2 هي شحال؟ هي 0 1 0، و7 هي 1 1 1. Donc هاد ال nombre هذا كله راه في la base 2، وكيساوي لينا هو 430.27 في la base 8. Donc كيما كتشوفو الطريقة، ملي كيكون عندنا ال nombre فيه الفاصلة كنحتفظو بنفس الطريقة، غير هنا اللي على اليمين ديال الفاصلة كنمشيو في هاد الاتجاه. Donc كنبداو من هاد الرقم وكنمشيو في هاد الاتجاه. المثال الاخر اللي عندنا هو 21.673 في la base 8. Donc باش نحولو تاني هاد الرقم كنحتفظو بنفس الطريقة، قلنا هنا غادي نمشيو في هاد الاتجاه، وعلى اليمين ديال الفاصلة غادي نمشيو في هاد الاتجاه. Donc عندنا 1 1 هو 0 0 1، و2 هي 0 1 0، وكنديرو الفاصلة، كنحتفظو بالفاصلة، وكنبداو تاني من هنا. 6 هي 1 1 0، 7 هي 1 1 1، و3 هي 0 1 1. Donc هذا هو ال nombre ديالنا في la base 2. Donc هذه هي الطريقة اللي كنتبعو باش نحصلو على conversion من la base 8 la base 2. نشوفو مثال اخر. في هذا المثال عندنا 13.6 في la base 8. Donc بقينا نفس la base 8 وغادي نحولوه la base 2. Donc 3 هي شحال؟ هي 0 1 1، 1 شحال كيساوي لينا في la base 2؟ 0 0 1. الفاصلة كنحتفظو عليها، و6 كيساوي لينا هو 1 1 0. إذا ال nombre ديالنا في la base 2 قلنا غادي نحيدو هاد الأصفار، غيبقى لينا هو 1 0 1 1.1 1، حتى هاد الصفر اللي على اليمين حتى هو غادي نحيدوه، حيتاش هذا ما غيزيد والو. Donc غيبقى لينا غير 1 0 1 1.1 1 في la base 2. Donc هادشي اللي كاين في هاد ال conversion من la base 8 la base 2. نتمنى تكونوا استفدتوا. الى عجبك الفيديو ما تنساش دير j'aime، ولا كنتي ما مشتركش معنا في القناه دير اشتراك وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. شكرا لكم.